العريس. رؤية درامية وحوار سيد رشوان. إخراج علي عبد العال. طبخين على فين؟ هوصلك يا توفى، هوصلك. ادوني ايه؟ بعدين يطلع عليك شوية شباب كده ولا كده زي هنا تمام. هنا مفيش اي حد هيبالغ خالص. احنا في وسط الصحراء على بعد 2 كيلو من مش هنا في الوقت ده. يلا يا توحى، يلا يا توحى، بلاش دلع. يلا حبيبتي نزلي نزلي. فك ايه؟ فك عينيا. الدنيا ضلمه، انا مش هشوفك، مش هشوف اي حاجه، مش هشوف حتى ريحه العربيه. هفك ما تقلقيش. بس قلعت يلا الدنيا حاجه. لا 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 كده كده استنى بس، استنى. انت مش بتعرينا؟ خلينا احنا بقى نعريك شويه. انتوا هتتحركوا قدام العالم كله، قدام التاريخ. وتتصل عليا وانا ايدي مربوطه وعينيا متجنبيه يا جمال. ممكن ما حاجه بتسرني ايوه كده. ايه رايك كده بقى؟ حاسس بتتغوى صح؟ انا بقى لما صورك كلمه صوره تسكيريه يا جمال. ما هتثبتوا من الكلام ده، مش هتثبتوا ابدا. مش مصدق اللي انا بسمعه. دي جريمه، ولا يمكن يكونوا في ولادهم رحمه ابدا. لا يمكن يكونوا بني ادمين اصلا. الناس دي لازم تتحاسب يا باسل. مش هعرف اكمل حياتي كده طول ما انا شايف الناس دي لسه ما اتحاسبتش على اللي عملته معايا او مع غيري. لا هتكمل يا اخويا، لازم تكمل علشان يتحاسبوا. هم عروك علشان يكسروك. كونك تقع على ظهرك وتقوم وتكمل، هو ده اللي هيعريهم ويفتح وسختهم قدام الدنيا كلها. يلا يلا قوم احنا بدانا كده وننزل معايا نخرج في اي مكان. تخيل مش قادر احلم، مش قادر اشوف نفسي في المرايه. حاولت لكن ما قدرتش. يا فؤاد انت ما عملتش حاجه تتكسب منها، بالعكس انت لازم ترفع راسك لفوق، تبقى فخور بنفسك. انت لو ما كنتش بتضربهم وبتعرف فين يبدعهم ما كانوش عملوا معاك كده. انا فخور بيك، فخور ان ليا صاحب راجل وشريك زيك. واوعدك حقك وحق غيرك مش هيضيع، مش هيضيع يا فؤاد. سيبوا البلد بقت بلد وطلبك يا لا. البلد دي طول عمرها بلد الكل، رغم ان البلد دي عمرها ما صدت درها في وش حد. حتى الغزاة امتصتهم واتكلموا بلسانهم بدل ما تتكلم بلسانهم. لكن الارض دي دوبت الكل وبقت حلاوتها وعظمتها في نفسها. اجمل افراد مغاربه فراعنه عرب عملت جنس جديد، جنس جديد اسمه المصريين. انما اللي فكر في يوم يعيش فيها لوحده استأصلوه زي الورق السرطاني. البلد كملت بناسها، والناس دي هنستأصلها، والبلد هنكمل. لازم نكمل يا اخويا، لازم. ايه يا ماما اللي انت بتعمليه ده؟ بس مش ممكن كده. ايه اللي مش ممكن ده؟ هستنى لما يدخلوا علينا يتموت يا ماما. لا هشدد هدومي وهاخد جواز سفر على اول طياره بره البلد دي. هم مين دول بس يا ماما؟ ايه اللي انت بتقوليه ده بس؟ الناس اللي جايه تراصد بسبب كل من قاعد على كرسي في البلد دي، ومن ضمنهم ابوك يا ست. لا مفيش الكلام ده خالص، ولا اي حاجه هتحصل من اللي حضرتك بتقوليها. ما يمكنش يعني درجه ثوره جياع دي. شويه مظاهرات بالكتير تشيل وزير او تقيل وزاره، انما مش لدرجه اننا نسيب بلدنا ونهرب. ايه يا ماما ايه من فضلك؟ اهدي اسكتي، انت مش فاهمه حاجه. دول فشل، دول دمروا البلد. الناس هدفنا باسنانهم، هم لسه بيكبروا ومش فاهمين اللي بيعملوه. خليهم يقفلوا البيبان، خليهم يحطوا حديد على الشبابيك، خليهم يطوروا بوابة الفيلا. انا خايفه يا حبيبتي.
بابا عاوز افهم. تفهمي ايه بالظبط؟ هو ايه اللي بيحصل في البلد ده؟ بجد في ثورة هتحصل ولا الموضوع هيعدي عادي يعني؟ انا ما عنديش اي حد في حياتي اثق فيه ولا في رأيه غير حضرتك. ما اقدرش اقول لك ايه اللي هيحصل بالظبط يا شهد، ما اعرفش ولا حد يقدر يعرف. البلد على كف عفريت بتتمرجح. يا غير الكلام ده انا قلقانة وماما كمان قلقانة، ارجوك طمنا. النظام كان بيعامل الناس بنظرية الفار والمية. ما خبيش عليكي كانت نظرية ناجحة وثبتت النظام في الارض سنين طويلة اوي. لا مش فاهمة يعني ايه موضوع الفار والمية ده؟ يعني لو عندك فار وعايزة تسيطري عليه وتشيلي اي حركة محتملة منه هتعملي ايه؟ هتغطسيه في المية. بس كده هيغرق طبعا بعد دقيقة واحدة. هترفعيه في الهواء شوية بكم إقالة الوزير، بكم فضيحة الفنانة تشغل الناس، أو كم حادثة تفرق بينهم، أو بكم مقالة في جورنال مكتوبة ومتراجعة في أمن الدولة قبل ما تتنشر. فهمت. تنفيذ بس محسوب. طب ما هنا هتيجي حركة مش محسوبة برضه من الفار. بسيطة، يغطس ثاني. كم اعتقال، كم تصفية، كم فولت كهرباء في امن الدولة، طوابير عيش، غاز، بنزين، سولر، والكل يتويلي يا عم الموصل فوق. طب ولما النظرية دي كانت ناجحة وثبتها رجل النظام على الارض، ايه اللي كده؟ ايه اللي خلى الفار يبقى خارج السيطرة؟ مسكة المعلم اللي كان ماسك الفار. المعلم نفسه اتغير. المعلم الجديد بقى ما كانش معلم، كان لسه بيتعلم. غطس الفار وسابه كده الفار هيغرق. بس قبل ما يغرق بقى هيبدأ يقاوم، يضرب يمين شمال، يضرب في اي مكان ما تتوقعوش عشان ما يغرقش. وهنا بقى الخطر. حضرتك قلقتني كده يا بابا، كده قلقت بدل ما اطمن. يبقى ماما كان معاها حق. انا سعيد جدا ان انت جايب الشغل. المقالة بتاعت النهاردة كانت حقيقة قوي. عبرت عن كلام كتير جوه الراجل البسيط اللي في الشارع اللي عايز يقول حاجات كتير ومش عارف يقولها ازاي. الكل خارج من 25 عشان يتكلم ويتكلم، يقول اللي مش قادر يقول. افتكر الناس هتستجيب كويس. انا متأكد يا باشا، مش بفتكر بس. لا مش برضه الهرين. انا عارف ان الثورة دي هتنجح وهنغير. ايه؟ انت لسه خايف ان الثورة تتسرق؟ وكان في الاسبوع هيكون من المسلمين. شكلك كده عندك حاجة عاوز تقولها. في ناس بتلعب على حد، لا علامة انها معانا ولا علامة انها ضدنا. لو نجحنا هنلاقيهم في قلب الإدارة المسؤولة وهيقولوا احنا اكتر ناس اتفاجئنا وعانينا، ولو فشلنا هيتبرأوا مننا وهيقولوا احنا موقفنا معروف من الاول والخروج على الحاكم حرام. كده انا عارف انت بتتكلم عن مين. دكتور باهر عز الدين أستاذ صالح. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا دكتور باهر. احنا اتشرفنا بيك. شرف لينا يا فندم. وده بقى الأستاذ صالح المرشدي. يا أهلا وسهلا يا فندم. ويا ترى بقى الأستاذ صالح جاي بصفة شخصية؟ احنا ما بنعترفش بالأشخاص، كلنا شخص واحد وكلمة واحدة. شخص واحد جاي منظمين جدا، لكن كلمة واحدة دي محتاجة شوية مناقشة يا أستاذ مرشدي. صالح المرشدي. ربنا يصلح حالنا جميعا إن شاء الله. خف شوية على الراجل يا باشا. اعذروني يا جماعة، أنا محتاج أفهم من أولها كده مين معانا ومين علينا. عاوز أعرف بقى الأستاذ صالح ده يتكلم باسم مين بالظبط. في اللي يطلع منه يقول إحنا معاكم، وفي اللي يطلع يقول ولا نعرفه. وده مش شغل سياسي. لازم تبقى المواقف واضحة علشان الكل يعرف يتحاسب على مواقفه أو يتقيم عليها. حلمك علينا شوية يا دكتور. احنا بنحترمك جدا على فكرة، ومقدرين انك بتطلع تدافع عننا في الاعلام. انا بدافع عن الحق. لما بلاقي حد بيتعرض لظلمه واجبي ادافع عنه واتضامن معاه، لكن ده مش معناه ان انا مؤيده. مفهوم. انت قلقان مننا وعاوز تطمن. انا اطمنك.
احنا اتمنى ذلك، ويا ريت يكون بكلام واضح ما فيهوش اي لبس او تأويل. احنا عمرنا في الشارع اطول منكم، احنا جزء من الشارع. رؤية درامية جديدة لقصة الأديب العالمي نجيب محفوظ. العريس